هاي في تاريخ اليوم 5/11، الناس كلها متواجدة هنا رغم انقطاع النت. خلي العالم كلها تدري وتشوف انه العراقيين كلها تتواجد هنا، حتى لو انقطع النت راح يجون وما يخافون.